السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا في صحة جيدة، تنتمنى تكونوا في أحسن أحوال. كما تلاحظوا بالنسبة لهذا الصالون، هذا الصالون ممتاز، الصالون شي حاجة top اللي عطانا واحد الصورة جميلة، لا من الخشب ولا من الثوب ديال éponge. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لهذا الصالون هذا عطانا ثلاثة فرماجات وعندنا côté واحد. كما تلاحظوا هنا لا بالنسبة لا مسودات ولا بالنسبة حتى للثوب اللي عطى واحد الجمالية. أول حاجة تنشكروا الأخ السي مهدي اللي عطانا واحد الجولة وعطانا لمسات في هذا الصالون هذا. الأخ مهدي اللي هو التليفون ديالو، أي واحد احتاج التليفون الهاتف ديالو وراه كاين عندنا في الوصف، أو يتصل بنا حنا نتواصلوا مع الأخ مهدي. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لهذا الموديل هذا شي حاجة top، شي حاجة روعة. كما تلاحظوا هنا بالنسبة لهذا الصالون هذا عندنا فيه 3 متر على 5 متر و50. خوتي خواتاتي تنتمنى تكونوا في صحة جيدة، والسلام عليكم ورحمة الله.